السلام عليكم، صباح الخير عليكم، مساء الخير عليكم. واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير والصحة تاعكم تكون لاباس. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، رايحة نشارك معكم الجزء الثاني من مشترياتي لرمضان. يعني زدت شريت حوايج هكذا خفاف ظراف، رايحة نبارطاجيهم معكم مع الاسعار اكيد. حبيباتي، قبل ما تبداو الفيديو ما تنساوش تخلوا لي هذيك ال j'aime تاعكم وهذوك التعليقات نتاعكم الايجابية اللي ما تصدقوش قد ما نفرح كي نقعد نقرا فيهم. واللي اول مرة تشوف القناة، ما تنسيش تابوني في القناة، تفعلي زر الجرس هكذا باش يلحقك كامل جديد نتاعي، اذا عجبتك القناة بطبيعة الحال. اما حبوباتي مشتركاتي الوفيات، نقول لكم ربي يحفظكم ليا وربي يخليكم وربي يطيب عشرتنا يا رب العالمين. نرحب بكامل المشتركات اللي التحقوا بيني جديد، نقول لكم يا اهلين وسهلين، نورتوا القناة وعائلتنا الصغيرة بكم تكبر. نبداو فيديو نهار اليوم على بركة الله. اول حاجة راح نبارطاجي معكم مشترياتي الاخيرة رمضان، يعني ربي لحقنا ليه لا فاقدين ولا مفقودين ونصومه بالصحة ولهنا يا رب العالمين. راح نعت لكم الحاجة الاولى اللي شريتها، هذه البنات تاع البطيخ، ولا ديري فيها الدلاع كيما حبيتي وديريها في الفريجيدير، يعني يجيك بارد بارد ما شاء الله. كذلك عندي هذه اللوحة البنات اللي راكم تشوفوا فيها، يعني شريت منهم زوج، تحبي ديري فيهم المملحات، تاكوس، يعني هايلين بزاف ويساعدوك. السعر تاع الوحدة ب15,000، يعني زوج ب30,000. وعندكم ثاني هذه القدرة اللي راح طيبوا فيها الطاجين الحلو، طيبوا فيها يعني واش حبيتوا نتوما تقدروا ديروا فيها، والنوعيه تاعها مليحة. بالنسبة للسعر تاعها 105,000. وكاين هذيك البنات ثاني الصغيرة حتى هي، يعني ديري فيها هكذا حوايج صغار، يعني طيبي فيها لوليدك كيما حبيتي انت. يعني هذه البنات الصغيرة خلاص دير ب85,000، شريتها في اللون الوردي. وزدت شريت الكيروانه هذه تاع نيلو كيما راكم تشوفوا. شوفوا اللون تاعها في الوردي، الوردي هذاك البارد خلاص. يعني كيما على بالكم هذو الكروانات هذو تاع البلاستيك نحتاجوهم بزاف يا البنات، تغسلي فيهم الماعن، تغسلي فيهم الخضرة، تحتاجيهم في رمضان، تحتاجيهم في العيد، في الدوم. يعني لذلك الانسان وين ما كان عنده لازم يشري ويخبي. السعر تاع الوحدة ب25,000، انا شريت زوج ب50,000. هنا نجيو البنات للمغارف، هذو شريتهم ثاني حتى هما رمضان. يعني شوفوا بزاف بزاف cute يا البنات وملاح، حاجة مليحة بزاف بزاف. فيها المغرف وفيها الفرشيطه ولا الشوكه، كل واحد كيفاش يقول. فيها ثاني المغرف تاع التحلية، وفيها ثاني الفرشيطه عفوا هذيك الصغيرة، وفيها الموس. يعني فيها تقولوا خمس حوايج، خمس حوايج، يعني الصغير والكبير. فيها تاع التحليات، فيها اللي راح تاكلي بيهم. السعر تاعهم هكذا البنات ب30,000، يعني احنا شرينا زوج منهم. تشوفوا في la couleur تاعها، يعني اللون ال doré ما شاء الله. شوفوا هذه ثاني البنات الثانية، قلت لكم شرينا زوج، يعني فيهم كلش ما شاء الله البنات. هكذا ب60,000. وثاني زدنا شرينا هذوك تاع الهمبرجر البنات للتزيين، فيهم 20 حبه ب20,000، يعني كي اللي البنات وحده بالفرنك هكذا. باش نعطيكم كامل الاسعار بالتفصيل الممل. فيهم الوردي البارد وفيهم الوردي الغامق، يعني الالوان تو كيما حبيتي. زدنا شرينا هذو البنات ثاني للطاكوس للتزيين، المساسك هذو يا البنات مع الخيشه، هذو ب30,000 يا البنات، هذو ب30,000. فيهم الوان متعددة، فيهم في الاحمر، في الابيض، يعني هذو فيهم les couleurs بزاف. هذه هي. وثاني عندكم هاد الكيسان تاع الجي البنات، احنا شرينا منهم غير زوج. شوفوا يعني يجوا بال type تاعهم ب les couleurs، تحبي تجيبي في الازرق، الاحمر، يعني كاين بزاف الوان يا البنات. شوفوا هاد الكيسان بزاف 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 ملاح، ما عندي ما نحكي لكم، يعني كامل شريتوهم على بالي. واللي ما شراتهمش راكي مراتيه. يعني شوفوا البنات، غير ما تحطوهم هكذا في الطابله تاعكم يزيدوا فيها النص. كاين اللي يتباعوا هكذا بالحبه، اللي تحب تشري يعني بالحبه بعد الافراد تاعها، واللي تحب تشري يتباعوا بكرتونه يا البنات. السعر تاعهم 100 وحاجه، يعني هما في اللون الابيض اللي يتباعوا، انا اللي لقيتهم في كرتونة في اللون الشفاف يا البنات. بصح هذو راهم في اللون القهوي، هذا غالي شوية، يعني 15,000 للحبه، اما هذوك 10,000 للحبه. احنا شرينا منهم فقط زوج، يعني بعد افراد العائلة فقط يا البنات. وثاني عندنا هذه الكروانه تاع البلاستيك، ما عندي ما نحكي لكم فيها، يعني انا عجبتني بزاف. جاية في اللون الشفاف خلاص، وثاني السعر تاعها مناسب غير ب 15,000. واكيد رمضان لازم تكون فيه طابليه، يعني لازم كي تدخلي الكوزينة لازم تضربي فيها هذيك الطابليه جديدة. زدنا شرينا طابليه يا البنات، السعر تاعها ب 45,000. كاين اللي مكتوب فيها رمضان كريم، وكاين اللي مدايرين فيها فقط هكذا ورود كتزيين. شابين. اللون تاعها بزاف مليح واللون تاعها هادئ، يعني كل وحده واللون اللي تحبه. نروحوا دوكا لل service تاعنا تاع رمضان. الخطرة هذه شرينا هذا ال service اللي راكم تشوفوا فيه، يعني بزاف بزاف مليح يا البنات. بصح ما عندي ما نحكي لكم، كلش غالي. يعني دوكا كل انسان ومقدوره، كل انسان وش قدر يشري. ما تروحيش تشري الحاجة اللي ما تقدري لهاش. يعني انا هنا البنات شوفوا عندنا هذا الصحان تاع الشوربه، يعني زوج صحاين تاع الشوربة صغار ولا les bols تاع الشوربه، كل واحد كيفاش يقولوا. عندنا هذه الصحنه المتوسطة اللي حنحط عليها الصحنه هذه الصغيره، وكاين صحن كبير راح تحطيه من التحت، يعني هكذا يمشيو بثلاثة. دوك نعت لكم يا البنات كيفاش يجيو، يعني يزيدوا النص في الطابله، كما يقولوا الملا يدفع البلا يا البنات صدقا. ها هي يعني شرينا غير زوج زوج حنايا، كما قلت لكم يعني شريو بعد افراد العائلة تاعكم فقط، ما تكلفوش رواحكم وما تروحيش تشري الحاجة في فرد نهار. كل مرة اشري وربي ورحمته، يعني ما تشريش كلش في فرد نهار، خاصة يا البنات مع الاسعار مع اقتراب رمضان كلش راهو غالي، مستحيل انك تقدري تشري service في فرد نهار. حنا البنات شرينا منها غير زوج بعد افراد العائله، بصح كي يكون عندنا اكيد راح نزيدو نشريو منها هكذا باش كي يجيك الضيف تقدري تحطي له. شوفوا البنات كيفاش تجي، يعني هكذا تجي هكذا تحطوها، يعني بزاف مليحة. خلوا لي نتوما رايكم في التعليقات. دوك نعطيكم السعر تاعهم كامل، يعني هكذا ال service هذا كامل بشحال شريتو. ال service هذا كامل يا البنات سقام لي في 300 وحاجه، يعني كل حاجة شريتها وحدها. يعني ال service كامل باش تشري ستة منا ستة منا ستة منا يسقام لكم في 1600، في 1600 ولا 1700. بصح حنايا شرينا حاجة حاجه، يعني بعد الافراد تاع العائلة فقط. يعني هكذا نفوتو رمضان، مور ما يفوت رمضان نزيدو نشريو منهم ونخبيو. يعني كل مرة الانسان وين ما كان عنده يحاول يشري ويخبيهم، مستحيل انك تقدري تشريهم في فرد نهار الا اللي عنده. شوفوا زدنا شرينا هذوك البنات الصحاين في ال carré اللي راكم تشوفوا فيهم، حتى هما يتمشاو مع هذا ال service يا البنات. يعني ديري فيهم هكذا لحميص، ديري فيهم واش حبيتي انتي، واش حبيتي ديري فيهم طاجين، اللي جات في خاطرك ديريها. وعندنا ثاني set de table كيما راكم تشوفوا، يعني راهم في اللون الذهبي يا البنات، جايين هكذا style ورقة. السعر تاعهم 18,000، بزاف ملاح. و service هذه يا البنات الحاجة اللي عجبتني فيها انه la marque تاعها خشينه، يعني ماشي هذيك الحاجة الرهيفه اللي غير ما تغسليها تتكسر ولا، يعني خشينه على بها الدراهم اللي تمديهم فيها ماشي خسارة. يعني كما كنتو شفتوا نعت لكم كلش بالاسعار، وكنتو شفتوا يعني غلاء الاسعار ما عندي ما نحكي لكم. يعني غير هاد الحوايج الخفاف يا البنات يسقاموا لك في مليون ومليون و500، يعني حوايج خفاف خلاص، يعني تلقاي روحك جبتي غير زوج حوايج ولا ثلاث حوايج ومديتي بزاف. يعني هذه هي، ربي يقدر الخير وربي يجيب الخير. ان شاء الله يكونوا عجبكم مشترياتي النهار اليوم، وقولوا لي نتوما في التعليقات واش شريتوا واش ما شريتوش. وماشي شرط انكم تشريو بزاف حوايج اذا ما عندكمش، يعني كل انسان والظروف نتاعو وكل انسان وش عنده. حاولوا انكم تشريو غير حاجة هكذا خفيفة للفال فقط يا البنات، يعني ماشي شرط انك تشري كلش في فرد نهار. حاولي انك كل مرة تشري حاجة، كل مرة تشري حاجة، حتى تلقاي روحك شريتي بزاف حوايج. يعني ما كانش اللي يبني دار في فرد نهار. هذه هي، وهذا هو فيديو نهار اليوم حبيباتي. نتمنى ان شاء الله يكون نال اعجابكم، ونتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا ولو بالقليل. خلوا لي في التعليقات واش راكم حابين تشوفوا في القناة، واستنوني في فيديوهات مقبله باذن الله العلي العظيم. ما بقى لي غير نقول لكم في امان الله، دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.